يا جماعة عاملين ايه؟ طبعا التقاطع اللي كان في الفترة اللي فاتت كان بسبب اولا كان عندي امتحانات، ثانيا تليفوني تعيش انتم باظ ما بقاش ايد وحصلت كده مشاكل. ده بسبب الاستخدام على فترة طويلة. فاحنا رجعنا وباذن الله هنرجع بحاجات قوية جدا. احنا باذن الله بكرة هعمل اوردر علشان دلوقتي احنا عندنا مشاكل في النت. احنا بكرة باذن الله هنعمل اوردر من انفينكس مول لحاجة اسمها يوني باند يوث. دي ارخص باند في العالم وفي مصر، نازلة بسعر 222 جنيه، طبعا زائد مصاريف الشحن. بس احنا عايزين بس نجرب وننقل تجربة الباند، بإذن الله يعني هنعمل لكم انبوكسنج وبعد كده ريفيو على فترة مطولة. لكن طبعا اولى اعدادي خلصت والسنوات اللي اقل من كده، فاكيد في ناس كتير بتفكر في تجميع اجهزة في الصيف. فانا جيت بحاجة كده يعني ممكن اغلب الناس يلاقوها او ممكن لا، بس هي سعرها بيخلي كل الناس تشتريها. اولا اللي احنا جايين معانا هي باكج من ارمي فيها ماوس وكيبورد. الباكج دي بسعر مميز جدا وفيها باك لايتنج. يعني ايه باك لايتنج؟ يعني النور اللي بيبقى ار جي بي في الخلفيه، الزراير بتاعه الكيبورد زي اللي في الهايبر اكس والحاجات الغاليه دي. وكمان الماوس ار جي بي بيلون الوان الطيف بانتظام. ماشي، يلا بينا تعالوا نعملوا له انبوكسنج. دي شكل الكيبورد، العلبة بتاعة الكيبورد والماوس. الباكج دي اولا بتيجي مع بعضها زي ما قلنا في اول الفيديو. هي طبعا مش وايرلس طبعا، لا، ولا حتى الماوس وايرلس. بس يعني بيكونوا كاتبين رينبو باك لايت، وهي فعلا فيها رينبو باك لايت، بس ليها زرار معين تدوسه عشان توري لك اللون الجميل اللي ورا ده. وفيها سسبنشن كي كاب، يعني بتدوس دوسة حلوة. هي طبعا ولا دوسة حلوة ولا حاجة علشان تحصل على الصوت زي البتاع ده، هما كاتبينه لازم يكون في كيبورد ميكانيكال، لكن دي مش كيبورد ميكانيكال. طبعا الكيبوردات الميكانيكال بتكون سعرها غالي. لو جينا قلبناها هنلاقيه موريلنا الكيبورد على صغير والماوس، بس الماوس ده مش هو اللي موجود في العلبة. برضو كاتب وايرلس R6000 رينبو لايت كومبو. في بيقولك بقى number of buttons، الكيبل length. طبعا انت ممكن توقف الفيديو وتشوف، يعني عايز تقرا حاجة من الحاجات دي. على العموم انا ممكن اعمل لها لكم زوم وانت ممكن توقف لو فرض وعايز تشوف الامكانيات بتاعتها. تمام، تعالوا بقى نفتح الكيبورد بشكل عام. دي شكل الكيبورد من بره. هنفتح بصعوبة شوية معلش. طبعا الحاجة الغريبة اللي انت هتقع عينك عليها كيبورد جاية باللون الابيض، ما جاتش باللون الاحمر. طبعا هتسأل ليه؟ علشان هي مفيش، يعني هو هنا مبين لك زي في خطوط فعلية لونها ابيض زي الماوس كده بتطلع هي النور، لكن هي لا، هي بتطلع في نور ورا البتاع الابيض ده، فالابيض في الطبيعي بينفذ النور اللي جاي من الكيبورد. طبعا انا هطلعها اهي. كيبورد شكلها حلو، بس في معلومة ان السلك جاي رفيع شوية، ده طبعا قلقني. هو والماوس جاي السلك بتاعهم رفيع يعني، ماشي. بس تعالوا نطلعهم برا الكيسة بتاعتهم. ادي كيسة الماوس. طبعا زي ما انتم شايفين كيسة الماوس او الماوس نفسه مش نفس الشكل او مش نفس النقشة دي، بس يعني في شبه تشابه. بعد كده نطلع كيبورد الابيض مع الاسود فيه كومبو جميل كده. تعالوا نقيد الكمبيوتر ونوريلكم الالوان الجميله بتاعتهم، ويلا بينا. ده شكلهم بعد ما نورنا. هتلاقوا ده طبعا اللون بيعمل كده علشان في
ليزر تحت بيطلع ضوء علشان يشوف السيرفس لما بيتحرك. بصوا ده الماوس، بصوا هو RGB بس بينور رينبو، يعني لون بصراحة جميل. يعني انت لو فرضوا حطه مثلا على مكتب وبالليل مثلا بتلعب PUBG فورنايت اي حاجة هتشتغل. حتى في الوان، يعني انا عمري ما كنت بشوفها قبل كده. اهو في احمر، بعد كده هو بيأكد لك ان هو RGB، بعد كده اخضر، بعد كده هيحول على ازرق، وده بيأكد لك ان هو في الثلاث الوان RGB. RGB اختصار ريد جرين اند بلو. تمام. طبعا ده الماوس. كيبورد في ناس كتير ما عرفوش يدوها، هي بتقيد من سكرول لوك. ده اللون طبعا بتاعها باين انه ضعيف شوية، بس انا طبعا لو طفيت النور هتلاقوا ان اللون بتاعها زي بيزنهر. يعني بصوا لونها عامله ازاي. طبعا اللون ده ما تقدرش تغيره، واللون ده بيبقى في بتاع البيضة نفسها. يعني هي الكيبورد بقى طبعا اكتبوا في التعليقات توقعاتكم الكيبورد دي سعرها ممكن يوصل كام. كتبتوه؟ دي سعرها 75 جنيه بس. 75 جنيه بألوان، بماوس كمان جاي معاها. يعني انت ممكن تشتري يا دوب الكيبورد لوحدها ب75 جنيه. يعني احنا يوم ما كنا بنعمل سيت اب بتاع الجيمنج كنا اشترينا الدراعات بتاعت ميديا تك. كنا شارينها ب90 جنيه، دي باللون اللي انتوا شايفينه الجميل ده، يعني بسعر 75 جنيه، ارخص ب25 جنيه تقريبا. يعني انت لو فرض وبتحاول تجرب انك تعمل تجميع whatever انت هتبقى عايز تعمل ايه، انا انصحك بالكيبورد دي جدا. عندنا واحدة تانية بنستخدمها بشكل عام، الماوس برضو كنا بنستخدمه. كل حاجة بتشتغل فيها زي الفل. طبعا محدش يقول لي بقى عمرها قصير وعمرها طويل، احنا كنا بنستخدمها بقالنا شهرين، يعني من اول الترم التاني كده تقريبا. فيعني انت شوفها جربها هتلاقيها كويسة جدا. طبعا بقى ما تقوليش الضغطة صوتها حلو ولا مش عارف ايه، دي ضغطتها زي بالظبط اي حاجة. فيعني اي كيبورد بسعر رخيص هتلاقي نفس صوت الضغطة دي. فهو مفيش اي حاجة جديدة او كده، هي غير بس ان هي بتنور، والنور بتاعها بيخليك تحس انك في سيت اب جيمنج. طبعا دي ارخص كيبورد. في ناس بلاقيهم يقولوا لي لا والله احنا مش عايزين، يعني الكيبورد اللي ب25 جنيه اللي بتتباع على الرصيف دي من قضيانه. فدي تقريبا حاجة زيها، بس بالعكس فيها الوان كمان، وفيها طبعا الستانس اللي ورا اهي. دي ممكن افتحها، يعني في يعني في برضو مستوى عليه. واخدة نفس الديزاين بتاع الكيبوردات الجيمنج، يعني بيبقى دايما زي ما انتوا شايفين كده الزراير بتبقى مرتفعة عن الكيبورد، كأن الزراير والله طايرة ومش عارف ايه كده. فهي شكلها بصراحة حلو جدا. اللوجو حتى بتاع ارمي اللي لاحظ لو فرضوا طفينا النور ممكن نشوفه وهو ملون باللون الازرق والاخضر اهو ARMY جاي باللونين. طبعا في الماوس اهو، الماوس كده في كلتا الحالتين هو نوره جامد. طبعا عملت فوكس عليه علشان تشوفوا الالوان، الوان جميلة جديدة، الجنزاري، اي الوان هتلاقيها موجودة فيه، ده بسبب وجود RGB. شكرا انكم شفتوا الفيديو، يا رب يكون عجبكم. طبعا ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب وشير لكل الناس عايزة انت تعرفهم عايزين يعملوا تجميعة، وصلها لهم علشان هتعجبهم الكيبورد دي بما انه جيمر او اي حاجة، بس المهم دي هتعجبه جدا. لو فرضوا ما بتحبش النور اطفي السكرول لوك اهي، هترجع لك بالشكل الابيض تاني الجميل. يعني شوف اللي انت عايزه. طبعا مش كل الناس عارفة ان السكرول لوك هو اللي بيطفي ويقيد النور، بس يعني تبقى انا عرفتكم ان السكرول لوك هو اللي بينور النور.
ماشي، باذن الله يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش زي ما قلت لكم اللايك علشان الفيديو ده يوصل لناس كتير. كل اللي الناس عايزه او تفكر انهي افضل كيبورد انصحكم بيها. يا سلام.